ربك بيقسم الأشياء، أنت تمشي مع تصريف الله. أداك، قول الله أداني وأنعم علي. في واحد قصة حصلت يعني، نادى زول قال لي يا أخي اسمع، دي مليون جنيه، أسأل الناس من طرف، أول زول يلاقيك يشكر الله أديها له. مشى لبتاع ركشة قال لي حالك كيف؟ قال لي والله ناس الحركة مكرهيننا والكباري ومنان عندنا، والله الحالة زي الزفت. مشى بتاع تاكسي، الحالة كيف؟ قال لنا ناس الركشة ما خلوا لنا حاجة. مشى بتاع أمجاد، الحكاية كيف؟ قال له والله كل يوم وصل. مشى لواحد سأله، ما في زول قال الحمد لله. جاب المليون رجع للزول، الزول شال المليون دخله في جيبه، قال له حالتك انت كيف؟ قال له والله زي الزفت. قال له خلاص مش. الزول اللي ادى القروش ذاته قال له امشي اداني، الزول بيقول الحمد لله، هو ذاته ما قال الحمد لله، هو ذاته بعد ما دخله في جيبه.